مفتي عام السعودية الشيخ عبد العزيز آل الشيخ خص الMBC عن موضوع الكورونا، فلنتابع. شكرا لكم زملائي الأعزاء، وأهلا بكم مشاهدينا الكرام في هذه التغطية المستمرة حول هذا الوباء العالمي. لنلتقي معكم ونستضيف سماحة الشيخ عبد العزيز بن عبد الله مفتي عام المملكة العربية السعودية ليتكلم معنا حول هذا الفيروس وكيفية الوقاية منه. فأهلا بك سماحة المفتي. سماحة الشيخ، ما هي أهم الإرشادات والنصائح للوقاية من هذا المرض؟ التوفيق لمن يحبه ويرضاه، ونرجو إن شاء الله أن يكون إعلامنا متوجها إن شاء الله إلى الدعوة إلى الله ومكافحة هذا الباطل ورد المشبهين والمضللين والفاسدة الباطلة التي يروجها الجهال وعد الأمة ليضلوا عن سواء السبيل. ثانيا، النبي صلى الله عليه وسلم رغب في هذا اليوم في الدعاء فيه وقال: هذا يوم من حفظ في سمعه وبصره، هذا يوم من في سمعه وبصره غفر له، ويوم ينزل فيه رب يسوى الدنيا الله يقول: انظر لعبادي اتوني غفرا اني قد غفرت لهم. مما يدل على فضيلة اليوم ومكانته. ولهذا قال يهودي عمر بن الخطاب رضي الله عنه في كتابه وعيدا قال: وما قال اليوم اكملت اليوم اكملت دينك العمر اني لأعلم يوم فيه وكذا. سماحة الشيخ، شكرا لهذه النصائح، وإن شاء الله نأخذها بعين الاعتبار، والمجتمع العربي يأخذها بعين الاعتبار وتكون مفيدة إن شاء الله للشعب السعودي.